السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك هذه راه هي دلتا جي كما كتلاحظوا ليكسبرسيون ديالتها، وهذه هي دلتا اش. بالنسبة لا كيستيون الاخر اللي عندنا مطلوب لينا دلتا اس، اوكي، لا فارياسيون دونتروبي. باش نجبدوا لا فارياسيون دونتروبي، اوكي، كنعرفوا واحد القاعدة ايضا اللي هي دلتا جي est égal delta H moins T fois delta S اللي هي la variation d'entropie. دونك نحاولوا نجبدوا هاد دلتا S. دونك اش كنلاحظوا غادي تعطينا هي دلتا H، يعني هاد التعبير غنديو لهاد الطرف وهادي غنجيبوها لهاد الطرف. دونك غتبقى عندنا هنا دلتا H moins دلتا G sur T. اوكي سي بون. غيبقى لينا دابا فقط يعني غادي نديرو التعويض ديال كل فالور اللي عندنا. دونك دلتا اش كنا لقينا فيها اللي هو موان 162225 موان لقينا ايضا 27,97 ln de t plus 8,63 fois 10 à la puissance moins 3 t au carré. واضح؟ plus غادي ناخدو لا فالور ديال دلتا جي، يعني كتلاحظوا هنا موان دلتا جي، يعني هادو كلهم غادي نكتبوهم، فقط ما تنساوش يعني تقلبوا لو سين ديالهم، يعني الموان غيولي بلس، غيكون عندنا هنا 162225 موان 27,87 ln de t. اوكي خصنا نزيدو واحد تي حداها. سي بون. غنكملو التعبير ديالنا انانية الفوق. اوكي يعني اش كاين عندنا ايضا؟ كاين عندنا هاد ليكسبرسيون هادي. دونك غيكون عندنا بلس 8,63 fois 10 à la puissance moins 3 t au carré. وفي الأخير يبقى عندنا بلس 104,6 t. اوكي دونك هي هذيك. سي بون. دونك هذه كلها غادي نشدوها، غادي نقسموها على تي. أول حاجة كنلاحظوا بلي كاين عندنا هذه متقابلة مع هذه، اوكي، هذه فيها الموان وهذه فيها البلس، تختزلوا. سي بون مزيان. كاين عندنا أيضا هذه فيها فقط يعني التي، ما كايناش هنا الان، يعني كما تلاقينا سابقا لقينا فقط فيها واحد التي. دونك غادي نحسبوا هذه اللي عندها واحد التي مع هذه. اوكي يعني نشدو هذه غنحسبوها مع هذه، غتعطينا في لا فالور ديالها هو 76,63. تي تختزلت مع تي يعني غتبقى بلا تي. اوكي من بعد غادي نشوفو ديال الان. كنلاحظوا هذه فيها الان، يعني التي مع التي غتبقى لينا فقط الان اللي هي موان 27,97 ln de t. ايضا غتبقى لينا ديال تي او كاري، يعني غادي نحسبوا هادو وغنحيدو ليهم واحد التي. اوكي ديال الاختزال. دونك غتعطينا هنايا بلس 17,26 fois 10 à la puissance moins 3 t. وهذه هي ليكسبرسيون ديالتنا ديال دلتا اس en fonction de la température.
نشوفوا بالنسبه لاخر حاجه اللي بقات لينا اللي هي دلتا سي بي. اوكي، يعني مطلوب منا نجبدو هنايا دلتا سي بي. دونك العلاقه اللي كنعرفوها ديال هاد دلتا سي بي اللي هي كاينه في لا ريغل دو كيرشوف. اوكي، بحيث شنو كنعرفو على ان دلتا اش ديال واحد لا طومبيراتور كتكون كتساوي دلتا اش ديال 298 بلس l'intégrale ديال من 298 حتى لهاد لا طومبيراتور تي ديال دلتا سي بي فوا دي دو تي. اوكي، دونك هادي كنعرفوها انطلاقا من القاعده ديال كيرشوف، وكنعرفو ايضا حتى ديال دلتا اس. اوكي، يعني حتى هادي تاع لونتروبي حتى هي كنطبقو عليها لا لوا دو كيرشوف، غير في الاخير يعني هنايا كدير دي تي سور تي. دونك حنا غادي نخدمو حنا بهاد الطريقه ديال لونتالبي دلتا اش. الوغ حنا ليكسبرسيون ديال هادي يعني سبق لينا وحصلنا عليها كما كتلاحظوا اللي هي هادي. اوكي، بالنسبه الى بغينا نتلقاو هاد دلتا اش ديال 298 يعني تو سامبلومون فقط كتعوض هنا هاد لا طومبيراتور 298 وكتحسب لا فالور ديالها، بالتالي غادي نتلقاو لا فالور ديال دلتا اش. اوكي، تري بيان. دونك غادي نحاولوا نطبقوا هاد الطريقه. اش كنلاحظوا هنايا على ان هاد لانتيغرال ديالنا ديال دلتا سي بي فوا دي دو تي من 298 حتى ل تي كيساوي دلتا اش تي موان دلتا اش ديال 298. اوكي، سي بون. وهادي الا بغينا نحسبوها يعني اش كنلاحظوا غادي تعطينا هي دلتا سي بي، حيت دلتا سي بي كتكون هي عباره عن كونستانت فاكتور تي موان 298. اوكي، est égal l'expression ديال هاد دلتا اش اللي هي غادي نكتبوها هنايا التعبير ديال هادي غادي نحاولوا نحسبوه. اوكي، دونك غادي يعطينا موان فقط بلاصه هاد التي غنعوضوها يعني ب 298. اوكي، دونك غنديروا الموان ديال هاد ليكسبرسيون يعني تعطينا بلس كنلاحظوا على ان هاد جوج الاعداد متقابله، ما نساوش نديروا الموان حيت عندنا الموان دخل على هادي عطانا البلس، الموان دخل على هادي عطانا البلس، والموان دخل على هادي يعطينا الموان. دونك كنلاحظوا على ان هاد جوج متقابلين دونك يقدروا يتختزلوا. كيبقى لينا هادو يعني غادي نحاولوا نحسبوهم، غيعطيونا في التعبير ديالهم غادي يعطينا يعني 7568,7. اوكي، موان هاد التعبير اللي بقى لينا هنايا اللي هو موان 27,97 تي بلس 8,63 fois 10 à la puissance moins 3 t au carré. مي كما قلنا هنايا كاين عندنا دلتا سي بي فوا تي يعني نحاولوا نشروه موان 298 دلتا ديال سي بي. اوكي، حنا اشنو بغينا فقط تبقى عندنا هاد دلتا سي بي. دونك نقدروا نديروا واحد الطريقه.
اوكي كنعرفوا على ان دلتا سي بي هي عباره عن كونستانت، دونك نقدروا ندخلوا الديريفي على هذا الجانب وندخلوا الديريفي على هذا الجانب، باش هنايا كنلاحظوا شنو كاين عندنا دلتا سي بي كونستانت فوا تي اللي هي فاريابل، وعندنا 298 تاهي كونستانت ودلتا سي بي تاهي كونستانت. دونك الا دخلنا الديريفي هنايا هذه غادي تمشي، تي غادي تبقى لينا فقط بلاصتها غير هاد دلتا سي بي. اوكي وهنايا غندخلو ايضا الديريفي ديالنا بالنسبه لا طومبيراتور. دونك نحاولوا نحسبوا الديريفي بالنسبه لا طومبيراتور ديالاش ديال هاد دلتا سي بي دو تي موان 298 دلتا سي بي غيكون كيساوي ايضا ديريفي بالنسبه لا طومبيراتور ديالاش ديال هاد ليكسبرسيون كلها. هادشي اللي درنا دابا هنايا. دونك الا حسبنا الديريفي ديال هاد ليكسبرسيون كنلاحظوا غتبقى لينا فقط دلتا سي بي. كما قلت لكم هادي راه ثابته يعني تمشي، بالنسبه للديريفي ديال هادي تي فاريابل يعني غتبقى لينا فقط دلتا سي بي. الديريفي ديال هاد ليكسبرسيون كنلاحظوا هادي كونستانت غتمشي، بالنسبه لهادي غتبقى عندنا فيها موان 27.97 والديريفي ديال هادي يعني كنلاحظوا غيكون هو بلوس يعني 2 فوا هاد لا فالور غتعطينا 17.26 فوا 10 à la puissance moins 3 اوكي فوا تي. دونك هذا هو التعبير ديالنا ديال هاد دلتا سي بي. يلا الشباب نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هاد ليكزامان. ايضا كان عندكم شي اسئله شي اقتراحات يمكن لكم تخليوها لينا في كومونتير. ما تنساوش تدعمونا بالضغط على زر لايك، شاركوا لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم، ونشوفكم في الفيديو المقبل بحول الله. قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل.